الحياة الدنيا اختبار يبين مدى استغلال الناس للنعم التي وهبت لهم وفقا للتعاليم الإسلامية. سورة الملك الآية 2: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وسورة آل عمران الآية 14: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. من يفهم هذا الاختبار سيسعى جاهدا لاستخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح وفقا للتعاليم الإسلامية ليحصل على راحة البال في الدنيا والآخرة. هذا الموقف يحقق للإنسان حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويحسن وضع كل ما ذكر في الآية 14 في حياته مع الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. هذا الموقف يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النحل الآية 97 الفصل 16: من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من المهم أن نلاحظ أن الله تعالى وحده يعلم كل شيء، وهو وحده القادر على توفير أفضل قواعد السلوك التي تؤدي إلى هذه النتيجة. جميع قواعد السلوك وأساليب الحياة التي وضعها البشر لن تحقق هذه النتيجة أبداً بسبب نقص المعرفة والخبرة وقصر النظر والتحيز. لذلك فإن من يتبنى أسلوب حياة مختلفاً عن الإسلام سيسيء استخدام النعم التي وهبت له، وسيسيء استخدام كل شيء وكل شخص في حياته، ولن يعد العدة الكافية لحسابه يوم القيامة. سيؤدي هذا إلى عيش حياة مليئة بالتوتر والصعوبات والمتاعب، حتى لو عاش لحظات من الترفيه وامتلك ملذات الدنيا. سورة التوبة الآية 82: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. وسورة طه الآيات من 124 إلى 126: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. يتضح الفرق بين طريقتي الحياة جليا عند ملاحظة من يعمل بتعاليم الإسلام ومن لا يعمل بها. لذا يجب على الإنسان أن يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها لمصلحته الشخصية حتى لو تعارضت مع رغباته. عليه أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأنسب له، حتى لو وصف له أدوية مرة واتبع نظاما غذائيا صارما. وكما يتمتع هذا المريض العاقل بصحة نفسية وجسدية جيدة، كذلك يتمتع من يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها. مع أن المرضى في أغلب الأحيان لا يفهمون علم الأدوية الموصوفة لهم، فيثقون ثقة عمياء بطبيبهم، إلا أن الله تعالى يدعو الناس إلى التأمل في تعاليم الإسلام ليدركوا آثارها الإيجابية على حياتهم. فهو لا يتوقع من الناس أن يثقوا بتعاليم الإسلام ثقة عمياء، بل يريد منهم أن يدركوا صدقها من خلال أدلتها الواضحة. لكن هذا يتطلب من الإنسان أن يتحلى بعقل منفتح وموضوعي عند التعامل مع تعاليم الإسلام. سورة يوسف الآية 108: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43: وأنه هو الذي أضحك وأبكى. لذا على من يرغب في راحة البال والتوفيق في الدنيا والآخرة أن يستغل النعم التي وهبت له استغلالا صحيحا، كما ورد في القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا ثمرة تقوى الله تعالى وخشيته من محاسبة الآخرة. ومن المهم أن ننوه إلى أن راحة البال في الدنيا والآخرة لا ترتبط بامتلاك الكثير من الدنيا، بل هي متجذرة في كيفية استغلال الإنسان لما وهب له، حتى وإن كان يملك القليل منها. سورة آل عمران الآيتان من 14 إلى 15: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل هل أنبئكم بخير من ذلك؟
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. الأمر الآخر الجدير بالملاحظة هو أن المرء لن ينال رضا الله تعالى إلا بموافقته على أحكامه وقضائه في حقه وحق أحبائه. سورة الفجر، الآيات من 27 إلى 30. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. لذا يجب أن نتذكر أن الله تعالى يقدر دائما ما فيه الخير للجميع، حتى وإن لم يكن ذلك واضحا لهم. سورة البقرة، الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن تذكر هذه الحقيقة يعين على الثبات على طاعة الله تعالى، والتي تتضمن استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح كما ورد في التعاليم الإسلامية. كما أن اتخاذ هذا الموقف في السراء والضراء جزء من امتحان الحياة الدنيا. سورة آل عمران، الآيتان من 14 إلى 15. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل هل أنبئكم بخير من ذلك؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. لقد زينت هذه الأشياء في أعين الناس بمصادر مختلفة، وقد زين الله تعالى هذه الأشياء بما يشجع الناس على استخدامها على الوجه الصحيح لتحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة. فعلى سبيل المثال زين الجنس الآخر للناس، وكذلك إنجاب الأطفال ليحصلوا عليها بالطرق المشروعة، ويحسنوا إدارة أسرهم وتربيتها فيصبحوا مصدر خير لهم في الدنيا والآخرة. سورة الفرقان، الآية 74. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. الأشياء المذكورة في الآيات الرئيسية قيد المناقشة جملت أيضا بمصادر أخرى كالشيطان والمجتمع ووسائل التواصل الاجتماعي والموضة والثقافة. ولكن في هذه الحالات تشجع عملية التزيين الناس على الحصول عليها بطرق غير مشروعة، مما يصبح بدوره مصدرا للتوتر والصعوبات للإنسان في الدنيا والآخرة. لذلك يجب على المرء أن يتعامل مع الأمور المذكورة في الآيات الرئيسية قيد المناقشة وفقا لتعاليم الإسلام فقط، حتى تصبح مصدرا للراحة والسكينة له في الدنيا والآخرة. يجب على المرء أن يتذكر أنه سواء اختار اجتياز امتحان الحياة الدنيا أم لا، فسوف يحاسب على اختياره في كلا العالمين، فلا أحد يستطيع الهروب من علم الله تعالى وتدبيره. سورة آل عمران، الآية 15. والله بالعباد بسيطان. إن المحاسبة في الآخرة ظاهرة، أما المحاسبة في الدنيا فغالبا ما تكون خفية. من أساء استخدام النعم التي وهبت له سيجد أن ما يناله من الدنيا بمعصية الله تعالى يصبح مصدر توتر وبؤس ومتاعب له في الدنيا والآخرة، حتى وإن حظي بلحظات من التسلية. وتتجلى هذه النتيجة جلية عند ملاحظة الأغنياء وهم غارقون في اضطرابات النفسية كالاكتئاب وإدمان المخدرات والميول الانتحارية مع تمتعهم بملذات الدنيا. ثم يذكر الله تعالى صفات من يسعى في امتحان الدنيا ليقتدي به المسلمون في سلوكهم وتصرفاتهم. سورة آل عمران، الآية 16. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. كما ذكرنا سابقا، فإن التحلي بالسلوك القويم في الحياة أمر عملي يستلزم استخدام النعم الممنوحة استخداما صحيحا كما هو منصوص عليه في التعاليم الإسلامية. لذا فإن الإيمان المذكور في هذه الآية يشير إلى أهمية دعم اللفظ بالإيمان بالأفعال، وهو ما تؤكده الآية التالية: وإن عدم القيام بذلك ليس اللي تمنيا لا قيمة له في الإسلام. التمني يعني الإصرار على معصية الله تعالى، وهو ما يعني إساءة استخدام النعم الممنوحة مع توقع الرحمة والحماية والمغفرة في الدنيا والآخرة. أما الرجاء في الله تعالى فيعني طاعته بصدق والتوبة النصوح عند ارتكاب الذنب، ثم توقع رحمة الله تعالى وحمايته ومغفرته في الدنيا والآخرة. وقد وضح الفرق بين الأمل والتمني بهذا الشكل في حديث ورد في جامع الترمذي
رقم 2459. وبوجه عام تتضمن التوبة الصادقة الشعور بالذنب وطلب مغفرة الله تعالى ومغفرة كل من ظلم، ما لم يفض ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى نفس الذنب أو ما شابهه، وأن يصلح أي حقوق انتهكها تجاه الله تعالى والناس. ومن المهم أن نتذكر أن الإيمان كالنبات الذي يحتاج إلى الطاعات ليزدهر، فكما أن النبات الذي لا يتغذى كضوء الشمس لا يزدهر ويموت في النهاية، فكذلك إيمان الإنسان لا يزدهر ويكون في خطر الهلاك إذا لم يغذى بالطاعات. وقد ذكرت بعض هذه الطاعات في الآية التالية. سورة آل عمران الآية 17. الصرين. الصبر هو تجنب الشكوى من المصائب بفعل أو قول، والتمسك بطاعة الله تعالى في جميع البلاءات. وتقتضي هذه الطاعة استخدام النعم فيما يرضيه، كما بينه القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأصل الصبر هو تعلم العلم الشرعي والعمل به، فكلما تعلم الإنسان وعمل به ازداد فهمه أن ما يختاره الله تعالى هو خير للجميع، حتى وإن خفي عليه ذلك، إذ إن للمصاعب التي يواجهها حكمة خفية. ومن الأمثلة على ذلك قصة النبي يوسف عليه السلام الذي فصل عن والديه في صغره على يد إخوته، وتركه في بئر مظلمة عميقة، وبيع عبدا صغيرا، وألقي في السجن ظلما. لكن كل هذه الأحداث أتاحت له استخلاص دروس أعدته لإنقاذ سكان مصر من مجاعة فادحة. لو لم يتحمل المصاعب التي واجهها لما استطاع إنقاذ ملايين الأرواح. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فالإيمان بهذه الحكم ومن ثم طاعة الله تعالى جزء من إيمان الإنسان. فالإيمان بالله تعالى والحمد له في الرخاء سهل، لكن المحنة الحقيقية تكمن في مواجهة الشدائد مع الاستمرار في طاعته والحمد له. دراسة التعاليم الإسلامية تعين المرء على مقارنة مصاعبه بمن كانوا أحب إلى الله تعالى وتحملوا مصاعب أشد. هذه المقارنة تخفف من مصاعبهم مما يعينهم على الصبر. ويمكن تحقيق ذلك أيضا بملاحظة من يمرون في نفس الفترة بصعوبات أكبر منهم. تمكن التعاليم الإسلامية المرء أيضا من فهم أهمية القدر، وكيف أن كل ما يواجهه في حياته سواء في السراء أو الضراء أمر لا مفر منه، فالشكوى من أمر لا مفر منه لا تثمر خيرا. سيخسر المرء الثواب الذي لا يحصى الذي قد يناله بصبره على المصائب التي لا مفر منها. سورة الزمر الآية 10. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. لذا على الإنسان أن يختار بين مواجهة أمر لا مفر منه بصبر ونيل ثواب لا يحصى، أو مواجهة أمر لا مفر منه بنفاذ صبر وخسارة للثواب الذي كان ينبغي أن يناله. وفي كلتا الحالتين سيواجه الأمر المحتوم، لذا من المنطقي أن يستفيد منه في كلا العالمين. سورة الحديد الآيتان من 22 إلى 23. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تئسوا مما فاتكم. دراسة التعاليم الإسلامية تفهم المرء أيضا أن ما يتمناه في الدنيا ليس بالضرورة هو الأفضل له. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لكل إنسان أمثلة كثيرة في حياته على هذه الحقيقة. هناك أشياء كثيرة يرغب فيها الإنسان معتقدا أنها الأفضل له، لكنها سرعان ما تصبح مصدر قلق له. وهناك أشياء كثيرة يكرهها معتقدا أنها سيئة له، لكنها سرعان ما تصبح مصدر خير له. من يدرك هذا سيكون أقل صبرا في مواجهة المواقف التي تتعارض مع رغباته، إذ يدرك أن مواجهة الموقف هي الأفضل له حتى وإن لم يكن ذلك واضحا له. وكما ينقى الذهب بالحرارة، كذلك يكتسب الإنسان قوة نفسية بمواجهة المصاعب.
فمن اعتاد حياة هانئة غالبا لا يصاب بانهيارات نفسية عند مواجهة مصاعب عادية حتى لو كانت بسيطة كمشاكل الزواج. ومن خلال الاختبارات يقوي الله تعالى نفسية المسلم ليواجه مصاعب المستقبل بسهولة. كما جاء في الإسلام الصبر مطلوب في كل الأحوال حتى في الرخاء. ففي الرخاء يجب على الإنسان أن يتحلى بالصبر ليمنع نفسه من إساءة استخدام النعمة التي وهبت له كالصحة الجيدة أو زيادة الراتب. هناك حكم أخرى كثيرة لمواجهة مصاعب الدنيا وقد نوقشت في التعاليم الإسلامية، لذا من الضروري أن يدرسها المسلمون ويتعلموها ويعملوا بها ليكتسبوا الصبر في كل حال فينالوا ثوابا لا يحصى في الدنيا والآخرة. على الإنسان أن يتحلى بالصبر في كل حال، كما يتقبل المريض الحكيم نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأنسب له حتى لو وصفت له أدوية مرة وحمية غذائية صارمة. الصبر لا يعني الخمول. من جوانب الصبر التعامل مع الموقف ومحاولة إصلاحه وفقا لتعاليم الإسلام. على سبيل المثال، ينبغي للزوجة التي تتعرض للعنف من زوجها أن تتخذ خطوات لحماية نفسها وأطفالها كالانفصال عن زوجها. هذا التصرف لا يتعارض مع الصبر، بينما الخمول لا علاقة له بالصبر ولا بالإسلام. وبالمثل فإن إظهار المشاعر كالبكاء لا يتعارض مع الصبر بأي حال من الأحوال، فقد بكى النبي يعقوب عليه السلام بكاء شديدا حتى أعمى بصره، ومع ذلك لم ينكر عليه الله تعالى. سورة يوسف الآية 84. فتولى عنهم وقال يا أسفي على يوسف وابيضت عيناه من الحزن إنه كان كظامئا. هناك أمثلة كثيرة على بكاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم على موقف محزن كموت ابنه إبراهيم رضي الله عنه، وقد ورد ذلك في حديث أبي داود برقم 3126. وإظهار معصية الله تعالى بالقول والفعل ينافي الصبر، وما عدا ذلك فهو جائز وطبيعي كالبكاء والحزن. من المهم التنويه إلى أن الصبر واجب منذ بداية المصيبة حتى الرحيل، وقد دل على ذلك حديث في صحيح البخاري رقم 1302. الصبر بعد مضي مدة ليس صبرا حقيقيا، بل هو مجرد قبول، وهو أمر طبيعي لدى الجميع. يجب على المسلم أن يحافظ على الصبر منذ بداية المصيبة، وذلك بضبط أقواله وأفعاله حتى لا تظهر عليه علامات نفاذ الصبر، وأن يحافظ على هذا الصبر حتى الرحيل، إذ قد يضيع ثواب الصبر بسهولة إذا نفذ صبره في المستقبل. سورة آل عمران الآية 17. الصرين والصقين. الصادقون هم من يتبنون الصدق في نيتهم وأقوالهم وأفعالهم. الصدق في النية ينطوي فقط على العمل من أجل الله تعالى. من يعمل الخير لأي سبب آخر لن ينال أي مكافأة من الله تعالى، وقد تم التحذير من ذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 3154. العلامة الإيجابية للنية الجيدة هي أن الشخص لا يتوقع ولا يرجو أي شكر أو تعويض من الناس. الصدق في الكلام ينطوي على قول الخير أو الصمت. يمكن تقسيم الكلام إلى 3 فئات. الأول هو الكلام السيء الذي يجب تجنبه بأي ثمن، والثاني هو الكلام الجيد الذي يجب أن يقال في الوقت المناسب. الفئة الأخيرة من الكلام هي الكلام الفارغ. لا يعتبر هذا النوع من الكلام إثما أو عملا صالحا، ولكن بما أن هذا النوع يؤدي إلى الكلام الفارغ فمن الأفضل تجنبه أيضا. بالإضافة إلى ذلك سيكون الكلام الفارغ مصدر ندم للشخص يوم القيامة عندما يلاحظ الفرص والوقت الذي أضاعه في الكلام الفارغ. لذلك يجب على المسلم إما أن يقول خيرا أو يصمت، وقد نصح بذلك في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 176. يتضمن الصدق في الأعمال استخدام النعم التي منحت بشكل صحيح، كما هو موضح في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. من أحاط بهذه الجوانب من الصدق سيكتبه الله تعالى صديقا عظيما.
في حين أن من فشل في إظهار الصدق في نيته وقوله وعمله سيجد أن الله تعالى يكتبه كذابا كبيرا. وقد نصح بذلك في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 1971. لا يتطلب الأمر عالما لتحديد ما سيحدث لهذين النوعين من الناس. سورة آل عمران الآية 17. الصرين والسقين والقنتين. طاعة الله تعالى تتضمن الإخلاص في تعلم القرآن الكريم والعمل به، لذا ينبغي السعي لفهم القرآن الكريم والعمل به واتن تلاوته بلغة لا يفهمها، فالطاعة بدون فهم لا تتم. طاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تتضمن الإخلاص في تعلم سيرته وتعليمه والعمل بها، فالطاعة إذن تتجاوز مجرد ادعاء حب النبي محمد صلى الله عليه وسلم واحترامه مع تجاهل سيرته وتعاليمه. سورة النساء الآية 80. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. هذه الطاعة تضمن للإنسان استخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح، وتضمن له حالة نفسية وجسدية متوازنة، وتضع كل شيء وكل شخص في مكانه الصحيح، وتستعد جيدا لمحاسبته يوم القيامة، وهذا يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النساء الآية 69. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. تشمل الطاعة أيضا طاعة أولي الأمر في أمور الدنيا والدين، ما لم يخالف المرء تعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولم يحدث شيئا في الدين، فعليه طاعة أولي الأمر في أمور الدنيا والدين. سورة النساء الآية 59. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن عاقبة. سورة آل عمران الآية 17. الصابرين والصدقين والقانتين والمنفقين. يتضمن هذا الإنفاق استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح، كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، وكما ذكرنا سابقا يضمن هذا راحة البال من خلال حالة ذهنية وجسدية متوازنة، ومن خلال توزيع كل شيء وكل شخص في حياته على النحو الصحيح مع الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. سورة النحل الآية 97. من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. لذا يجب على المرء من أجل مصلحته أن يستخدم النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح كما هو منصوص عليه في التعاليم الإسلامية، حتى لو خالف ذلك رغباته. عليه أن يتصرف كمريض عاقل يقبل نصيحة طبيبه ويعمل بها عالما أنها الأنسب له، حتى لو وصفت له أدوية مرة ونظام غذائي صارم. وكما يحصل هذا المريض على صحة بدنية جيدة، فإن من يقبل التعاليم الإسلامية ويعمل بها يحقق راحة البال والجسد في الدنيا والآخرة. علاوة على ذلك، يجب على المرء أن يتذكر دائما أن النعم التي يمتلكها قد خلقها الله تعالى ووهبها له قرضا لا هبة، وكما هو الحال في قروض الدنيا يجب سداد هذا القرض. يجب على المرء رد النعم التي وهبها له باستخدامها على النحو الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية. من ناحية أخرى، يمنح المسلمون بركات الجنة هبة لا قرضا، لذا فهم أحرار في استخدام هذه النعم وفقا لرغباتهم. سورة الأعراف الآية 43. وقيل لهم تلكم الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لذا يجب على المرء أن يضع هذه الحقيقة نصب عينيه ليشجع على سداد القرض الذي هو من نعم الله عليه في الدنيا. وكما أن من يتخلف عن سداد قرض دنيوي يعاقب، كذلك من يتخلف عن سداد دين الله تعالى، فتصبح ممتلكاته الدنيوية مصدر توتر وبؤس ومتاعب له في الدنيا والآخرة. ويتجلى ذلك في من يتخلف عن سداد القرض الذي منحه الله تعالى مستخدما إياه كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. سورة آل عمران الآية 17. الصابرين والصدقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
التوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى، ومن ظلم ما لم يفض ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى مثل هذا الذنب أو ما شابهه، وأن يعيد الحقوق التي انتهكها لله تعالى وللناس. علاوة على ذلك، تشير الآية 17 إلى أهمية صلاة الليل التطوعية، ففي حديث سماوي في صحيح البخاري رقم 1145 أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا بجلاله اللامتناهي، ويدعو الناس إلى سؤاله قضاء حوائجهم فيقضيها لهم. عبادة الليل التطوعية دليل على الإخلاص لله تعالى، إذ لا رقيب عليهم، ولها فضائل لا تحصى. فعلى سبيل المثال، ورد في سنن النسائي رقم 1614 أنها أفضل صلاة تطوعية. وقد أقام أصحاب المقامات العليا صلاة الليل التطوعية، لأن أعلى منزلة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم مرتبطة ارتباطا مباشرا بصلاة الليل التطوعية. سورة الإسراء الآية 79: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. كما أن الدعاء الصالح يستجاب في الليل، وقد ورد ذلك في حديث في جامع الترمذي رقم 3499. وقيام الليل ينهى عن المعاصي ويجنب مجالس المحرمات ويقي من كثير من الأمراض الجسدية، وقد ورد ذلك في حديث في جامع الترمذي رقم 3549. ينبغي الاستعداد لصلاة الليل بالتجني الإفراط في الأكل والشرب، وخاصة قبل النوم، لأنه يسبب الكسل والنوم. كما ينبغي تجنب النشاط البدني المرهق غير الضروري خلال النهار، ويمكن لقيلولة قصيرة خلال النهار أن تساعد على ذلك. وأخيرا، ينبغي تجنب المعاصي والسعي في طاعة الله تعالى، مستغلين النعم التي وهبت لهم على الوجه الصحيح كما ورد في التعاليم الإسلامية، إذ يسهل على المطيع أداء صلاة الليل. وختاما، يبين القرآن الكريم وجوب دعم الإقرار الشفهي بالإيمان بالأعمال الجسدية لتحقيق راحة البال في الدنيا والآخرة، وهذا يتطلب استخدام النعم التي وهبت للإنسان استخداما صحيحا كما هو مبين في التعاليم الإسلامية. لذلك لا ينبغي للإنسان أن يهتم بجمع المزيد من متاع الدنيا، بل ينبغي أن يهتم أكثر باستخدام ما وهب له استخداما صحيحا ليحقق راحة البال في الدنيا والآخرة، فراحة البال تكمن في كيفية استخدام النعم الدنيوية وليست في امتلاك الكثير منها. سورة آل عمران الآية 14: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.